عسلامة، مرحبا بكم. رجعت لكم اليوم في فيديو جديد. مش غسيت باش نعملها لكم، لكن الوصفة متاع اليوم فيما يخص الشعر. باش نبارطاجي معاكم وصفة نحي الترشيق ومجربة. دونك ان شاء الله تعجبكم الدبارة متاع اليوم. دونك كيما نشوفوا شنو عليكم شعري قبل ومن بعد افون. دونك هوني كيما نشوفوا شعري شوية مطرشق من اللوطة، فوالا. ولكن حتى في الطول طويل حبيت نبارطاجي معاكم الدبارة والوصفة اللي نستعملها لشعري باش يكون في الطول هذا ويكون كثيف، تبارك الله. دونك ندخل ديريكت في التفاصيل وان شاء الله تعجبكم الغوسيت نتاع اليوم. دونك فوالا شنو قاعدة نستعمل في الدبارة نتاعي باش نوريكم بالتفاصيل باش يحافظ زاده على الكولور نتاعو. دونك هوني بالنسبة بالدبارة نتاع اليوم عندي هوني عسل، حطيت مغرفه نتاع عسل، اي نوعيه نتاع عسل عندكم موجوده ما تقلقش. دونك حطيت مغرفه نتاع عسل باش نحط فيها. هوني عندي زيت الخروع باش نحطو مغرفه زيت. باش نحط هوني السيترون قارص، لكن الدبارة اللي تعملوها الوصفة هذه ماذا بيكم مهم ياسر انكم تحافظوا عليها. دونك هوني عندي زيت نتاع فلفل حار. فلفل حار منفخته عندي مدة عام، خليته تنجموا تنفخوه لمدة شهر ومن بعد ليش نجموا تستعملوه. باهي عندي انا هوني وخلطته مع زيوتة اخرى اللي هي زيت لالوفيرا، زيت الخروع، زيت زيتونه، الفيتامين او. دونك فيه برشا خليط نتاع زيوت، مي الاهم حاجه انك تحط معاه لا اله الا الله محمد رسول الله. اهم حاجه تحط معاه الفلفل الحار. راهو الفلفل الحار بالحق يساهم في تنشيط الخلايا الدمويه نتاع الراس. دونك هوني عندي فازلين، الفازلين زاده مهم ياسر، يخلي الشعر يلمع. وبه في الزيت هذيك انا حطيت شويه نسكافيه. النسكافيه تحافظ على الكولور نتاع الشعر. بالطبيعه اللي شعرهم بلون ولا اصفر تحاولوا ما تحطوش فيه. شنو حطيت انا؟ هذا اش حطيت. دونك باش نحطوه يسخن شويه، يسخن شويه ونرجع لكم. دونك هوني كيما نشوفوا سخناه لين يتحل. نحاولوا نحلو هكا الفازلين، نحلوه بالباهي باش يتحل باش ميبقاش مكعبر. ونزيدوا معاه اي نوعيه نتاع ابخي شامبوان عندكم موجود باش يولي لنا كلمه الكريم وباش ينقص لنا من الريحه الموجوده في الماسك نتاعنا. فوالا هو ديجا هكا ولا كيف الكريم. شوف انا هوني باش نزيدو مغرفه ابخي شامبوان ونرجع لكم. دونك هذه المغرفه نتاع الابخي شامبوان باش نخلطوها. فوالا شوف هذه كريم ولات عندنا. وحتى في الريحه بنينه ما تقلقش. توا باش نوريكم كيفاش باش نستعملو. دونك بالنسبه للاستعمال باش نقسموا الشعر هكا على 2. فوالا. وباش ناخدو، تحبوا تلبسوا ديغون ولا تحب من غير، ناخدو هكا في يدينا، نحاولوا نسخنوها مره اخرى بالطرف نتاع يدينا ونحطو هوني سورتو في فروه الراس. راهو المهم هو فروه الراس. نحاولوا هكا في شكل دائري. ومن اللوطه نتاع الشعر ديما بالطبيعه نذكروا اسم ربي، ديما نقولوا بسم الله قبل ما نبداو اي حاجه. فوالا نحاولوا نعملوا مساج
دائري للشعر متاعنا. باش نخليوه ابوبخي ساعتين في الشعر. فوالا نحاولوا من اللوطا نركزوا زاده، نحاولوا نخدموه هكا. ما يلزمش تباتوا بيه، خاطر تعرفوا لي الفازلين فيه لي غليسيرين، دونك ما يلزمش يقعد برشا في الشعر. فوالا نلموه ونحطوا اي كواف عنا موجوده، اي حاجه عنا موجوده باش يصفر الماسك وباش يتفاعل مع الخليط متاعنا. فوالا نرجعكم من بعد ونوريكم الريزلت. رجعت لكم بعد ما كملت الوصفه نتاع شعري. شوفوا الريزلت، مي فريمون افيكاس على الاخر. الوصفه بالحق روعه. ننصحكم تجربوها وما تندموش. هذه بالحق غسات روعه. جربوها وما تندموش، سورتو تخلي الشعر ليس كيما تشوفوا فيه ويلمع، وغسات طول الشعر. بالحق جربوها وما تندموش. وهذه هي الدبارة نتاع اليوم. باي باي والى اللقاء في فيديوهات جديده من وصفات وقدم ومن وصفات ودبارات الشيف نبيله. باي باي.